احنا النهارده في الفيوم في محمية وادي الريان عند البحيرة السفلى. بس من 90 مليون سنة لحد 40 مليون سنة كانت المية اللي موجودة في المنطقة دي أكبر من البحيرات بكتير. من 90 مليون سنة كانت المنطقة دي كلها هي وكل مصر وشمال أفريقيا متغطية بالمية. أنا جايب لكم معايا أول دليل على إن المنطقة دي كانت متغطية بالمية. اللي قدامكم ده أكبر كائن وحيد خلية عاش على الأرض. ده كائن اسمه النيومولايت. هتلاقوه كتير موجود في الفيوم مرمي في الأرض. لو حللنا النيومولايت دي تحت الميكروسكوب هنلاقي ان كان عايش معاها بكتيريا ضوئيه، والبكتيريا الضوئيه دي ما تقدرش تعيش غير في الميه الضحله بس، وده يدينا انطباع عن سمك الميه اللي كانت مغطيه الفيوم في الفتره دي. النيومولايت دي كانت بتشارك البحر والبيئه اللي عايشه فيها مع الحيتان ومع اسماك قرش ومع اسماك تانية كتير. لو دورنا كتير في المنطقه دي هنطلع حفريات لكل انواع الاسماك. بس طبعا الدليل الاكبر على ان المنطقه دي كانت متغطيه بالميه هو وادي الحيتان اللي بيبعد عننا حوالي 50 كيلو متر من هنا. وادي الحيتان تم اكتشافه سنة 1903، واكتشفوا فيه خلال القرن الماضي أكتر من 400 حفرية حيتان مليان بالنيومولايتس اللي وريتها لكم من شوية. طيب البحر اللي كان مليان بالحاجات دي كلها ايه اللي جابه هنا وراح فين؟ قصة ولادة البحر ده هي قصة ولادة قارة أفريقيا بوضعها الحالي من 90 مليون سنة. أفريقيا كانت في مركز بانجيا، القارة العملاقة اللي كانت مجمعة كل القارات، وبعدين بدأت تنفصل. انفصال بانجيا سبب براكين عملاقة وسلاسل جبال تحت المية، وده خلى منسوب المية يترفع 300 متر وتغطي مصر وشمال أفريقيا بالكامل، وهو ده سبب وجود بحر عمق قليل هنا من 90 مليون سنة، وكان مليان بكل صور الحياة. أشهر صور الحياة دي هو بازيلوسوراس. من سنة 1983 لحد دلوقتي اكتشفوا أكتر من 300 هيكل بازيلوسوراس في وادي الحيتان، والحوت ده كان طوله بيوصل ل 15 متر، وكان عنده رجلين أمامية وخلفية وصفات كتير مشتركة مع الثدييات، ويعتقد إن أسلافه كانت ثدييات مفترسة. لما لقت وفرة في الأكل في البحر الضحل ده فنزلت المية وتطورت على مدار أجيال للحيتان. المكان ده يعتبر متحف مفتوح للحفريات، وبسبب مناخ المنطقة الجاف فالحفريات محفوظة هنا كويس. سنة 2005 وادي الحيتان اتصنف من مواقع التراث العالمي، وبيجيله طلاب وباحثين من كل مكان في العالم عشان يدرسوا الحفريات بتاعته. ولو طلعت بمعلومة واحدة جديدة أنا هكون مبسوط، وما تنساش دوق.